الأصدقاء والمتابعون الأكارم حيثما كنتم، السلام عليكم. الحراك الاقتصادي والسياسي الذي حصل يوم أمس تحديدا في سوريا يعني جعلنا نتفائل في مرحلة قادمة، وإن شاء الله تتحول هذه العقود والاتفاقيات إلى عمل حقيقي على الأرض وبالسرعة الممكنة، سيما في ظل رفع العقوبات، ولدينا 180 يوما لنثبت يعني أننا على قدر المسؤولية. إن شاء الله القادم أفضل، دعونا نتفائل. لكن يبقى تحدي كبير هو التحدي الأمني، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعين وزارة الداخلية على نشر الأمن والسلام وتحقيق يعني العدالة الانتقالية في المرحلة القادمة، وأن تكون في المرحلة القادمة التعيينات هي على أساس الكفاءات لا على يعني أساس الفصائلية. شكرا أصدقائي، ونتمنى الخير كل الخير لبلدنا، والسلام عليكم.